كابتن سامي برحب بك في المؤتمر الصحفي. كيف ترى مواجهة المصلاوي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كما حكينا معناتها المباراة في المؤتمر نتاع المباراة اللي طافت، اللي كونوا معناتها المباريات اللي تبقات لل série الكل معناتها مباريات صعبة وصعبة جدا. أكيد فريق معناتها غير مدرب، ممكن النتائج نتاعو في الفترة الأخيرة ما كانتش جيدة، لكن يضم العديد من اللاعبين محترفين جيدين معناتها، وفريق قام بموسم جيد الموسم اللي طاف. احنا كذلك معناتها ما عندناش الحق للتعثر. ان شاء الله نحافظوا خصوصا على القوة النفسية معناتها اللي حسينا بها المباراة اللي طافت. ان شاء الله نكونوا منضبطين مركزين. المرحلة صعبة وصعبة جدا معناتها، وان شاء الله معناتها اللاعبين نتاع السيريا ان شاء الله معناتها شخصيتهم وارادتهم تكون اقوى من شخصية الفريق المنافس. المصلاوي الآخر يعاني، هل ده بيزود صعوبة اللقاء وبيزيد الضغط عليه؟ الضغط شفنا معناتها احنا عندنا سنة ونص ولا أكثر من سنة ونص عايشين تحت الضغط، والضغط ما يولد كان الأخطاء ويولد كان الارتجالية معناتها في القرارات الدفاعية ولا الهجومية. معناتها حسب رأيي معناتها ضغط ما أكيد الإنسان معناتها يلزم يكون تحت ضغط، لكن عدم الإفراط بالإحساس بالضغط وبالأشياء هذه معناتها، خاطر لاعب كرة القدم يلزم يتحرر نفسيا ويلزم يكون نفسيا جاهز كما يلزم باش ينجم في الملعب معناتها يعمل الفارق ويتقوى على الخصم في الملعب. قلت لعيبتك ايه بعد مباراة الشمال وقبل مباراة المصلاوي؟ قلت لهم اللي كونه ما زلنا ما عملنا ولا شيء معناتها. اكيد انا حتى البعض حكى على اساس اللي كونه المباريات شمال ومصلاة المصيريه بالنسبة للسيلية. انا معناتها قلت لهم اللي كونه مباراة مهمة ما هيش مصيرية، معناتها ما عنده حتى معنى تفوز على الشمال وإن شاء الله نفوزوا على أم صلال ومن بعدين نتعثروا في باقي المباريات، ما عنده حتى معنى. حسب رأيي كل المباراة معناتها اللي ما زالوا كلهم معناتها يكتسيوا أهمية قصوى بالنسبة للنادي السيلي. بالتوفيق إن شاء الله. شكرا. مدثر برحب بك في المؤتمر الصحفي. يا مرحبا. كيف ترى مواجهة أم صلال؟ مواجهة أم صلال يعني ما راح اقول لك راح تكون مختلفة على اساس ان ام صلال نفسه، بس احنا في وضع حرج والمباراة راح تكون مباراة مصيرية، ومبارياتنا الجاية كلها راح تكون مباراة مصيرية ولا بديل غير الفوز، غير حصد الثلاث نقاط، وان شاء الله نكون قدها ونحصد الثلاث نقاط ان شاء الله. قادرين على مواصلة الانتصار؟ ان شاء الله باذن الله. بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله.